بنعملها في ألينز فينشر علشان نسبورت الرحلة بتاعتكم إن انتوا تقدروا توصلوا لفرص أفضل، تحديدا جلوبال جوبز، سواء ريموت جوبز بتدفع بالدولار أو ريليكيشن جوبز. بنساعدكم في ده ازاي؟ عندك هنا كومبوننت الالين كارير، عندك كارير بورد. الكارير بورد دي اللي انت بتقدر من خلالها تلاقي جوبز اند كومبانيز. الشركات دي ريسيرشد اند فيريفايد ان هم بيهايروا جلوبالي، بيهايروا ناس من مصر، من الشرق الاوسط، وبيقبلوا تالنتس فروم اني وير. ماشي. ولايك وايز برضو يعني البورد بتاعتنا الحمد لله لو انت عايش بره مصر، احنا كمان الفرص دي في المقام الأول لازم تكون بتقبل أو بتهاير ناس من مصر أو الشرق الأوسط أو بتأكسبت ناس من عندنا. لكن برضو الفرص دي بتلاقيها إن هي إيه، هايرنج اني وير مثلا أو إيميا، فبالتالي بيهاير أكروس يوروب وهكذا. الحاجة اللي أنا عايز أتكلم عنها النهاردة هي كارير تولز. وكارير تولز دي عندك ثلاث حاجات: سي في بيلدر لو أنت عايز تبيلد سي في بورتفوليو لو أنت عايز تكريت لايك بورتفوليو ليك أو فيرتشوال كوبي أوف يور سي في. لكن النهارده تعالى نتكلم عن الانترفيو براكتس، إن أنت تتدرب على الانترفيو. انت النهارده في وظيفه انت بتقدم عليها، سواء الوظيفه دي موجوده على البلاتفورم عندنا او موجوده بره البلاتفورم، فتعالى تتدرب على الوظيفه دي بشكل محدد. تمام. بتفتح هنا طبعا الين كارير، بتختار كارير تولز وتيجي عند البراكتس انترفيو. من هنا ان انت تكريت انترفيو. هي حاليا شغاله في الشات، وقريب ان شاء الله نحاول ناكسلريت ده، نادفانس ده، ان هو يخليه فويس انترفيو او فيديو انترفيو. اول حاجه بيقول لك اختار الوظيفه. لو الوظيفه دي انت عندك حاجتين: الوظيفه دي انت ممكن تكون عامل لها سيف عندنا على البورد، او الوظيفه من بره، فانت بتاخد الوظيفه الجوب ديسكريبشن كوبي بيست. تمام. فانت مثلا كنت هنا في البورد، تعالى كارير بورد، عندك هنا مثلا جوبز. فانا مثلا عندي الوظيفه دي، انا عايز اقدم على الوظيفه دي. تمام. اللي هي ورك فورس سيرفيسز اند سبيشالست. انا هعمل لها سيف كده. تمام. انا سيفتها علشان اقدم عليها او علشان اتدرب عليها. فبعدين بفتح البراكتس انترفيو، باجي هنا بحدد الوظيفه. انت بتختار هل هي سيف جوب ولا مانوال. مانوال اللي انت تكوبي بيست الوظيفه اللي انت عايز تتدرب عليها. فهي مثلا الوظيفه انا مسيفها عندي، تعال نختار دي بزنس ديفلوبمنت مانجر. طيب لو هي مش موجودة على البلاتفورم، فأنت بكل بساطة بتيجي هنا تحط الجوب تايتل. ماشي. تيجي هنا مثلا بتحط اسم الشركة، وهنا بتكوبي بيست الجوب ديسكريبشن اللي هم منزلينه، المتطلبات بتاعتهم اللي هم عايزينها للوظيفة. احنا النهارده خلينا نمشي مع سيف الجوب. فأنا اخترت الوظيفة، هعمل كونتينيو. ماشي. بعدين بقى السي في بتاعك، هل السي في بتاعك موجود عندنا، انت رفعته على البلاتفورم عندنا ولا لا؟ فلو هو موجود انت تقدر تختار السي في بتاعك من هنا. تمام. انا لسه مش رافع السي في بتاعي. او ان انت تكوبي بيست السي في بتاعك، فتفتح السي في بتاعك وتكوبي بيست المحتوى بتاع السي في بتاعك، او حتى ان انت تكريت سي في. يعني احنا كده كده اوريدي عندنا تول بتاعت ان انت تكريت سي في. تمام. احنا كده رجعنا من الاول، لا هي كده كده سيفد هنا الحمد لله اهي. فتعالى ايه اكوبي بيست السي في بتاعي. احنا دي كونتينيو كده، لا لسه نكاري نكوبي بيست السي. ادي مثلا ايه السي في بتاعي، هناخده كوبي، نرجع البلاتفورم، بيست يا باشا السي في. يلا ايه جوين ذا انترفيو. هو هنا دلوقتي كده ايه بيبدأ ان هو يانلايز الجوب ويانلايز السي في بتاعي. دلوقتي حاطط لك 8 questions، 8 اسئله. بيبدأ يسألك هنا وانت ايه بتجاوب، وبعد ما بتجاوب بيبدأ ان هو يطلع لك انسايتس وفيدباك عن كل سؤال، واوفر اول برضو عن الانترفيو ده. وحتى بيدي لك فاينل ريكومنديشن انت محتاج تشتغل عليه او تفكر في ايه. فمثلا بيقول لك you have successfully sold AI enabled talent solution but this rule demands selling physical security. هو كده بص على السي في بتاعي، ايه الحاجات اللي انا عملتها بتريليت مع الوظيفة، وايه اللي الوظيفة طالباه. ماشي. تعال نجاوب سريعا عشان بس نشوف ديمو. تيست. اللي بعده Ajax enters Egypt against مش عارف ايه. الحلو اللي فيه طبعا ان هو فعلا بيبص على السي في بتاعك. الاي اي بيبص على السي في، بيبص على الوظيفة عشان يبريدكت ويشوف محاكاة حقيقية للانترفيو. تمام. احنا بس هناخد حاجة سريعة كده از ديمو عشان نشوف بس الجيرني بتمشي ازاي وهكذا. ماشي. يلا يلا يلا. كده خلصنا الثمان أسئلة. دي بقى الواجهة اللي بتحصل معاك بعد ما بتخلص الانترفيو. أول حاجة مثلا بيقول لك انسايت سريعة كده عن وضعك وعن تفاصيلك. هو اداني 10%، ممكن تكون 10% دي بيزد على الانبوت بتاعت السي في بتاعي نفسها. فبيقول لك نيدز بريبريشن، الحاجات اللي انت محتاج تبريبير ليها مثلا. والسكور بتاعك هنا سترينث اند ويكنس، بيبدأ يقول لك ايه الحاجات اللي طبعا مفيش نقاط قوة لان انا ما جاوبتش على اي حاجة. فهنا بيقول لك نقاط القوة اللي عندك، هنا الويكنس اللي عندك ايه. هنا question by question، كل سؤال سأله لي. تمام. السؤال وكانت ايه اجابتي، هي كلمة تيست اهي.
وبيقول لي كمان ايه زي ريكومنديشنز او حاجات تانية، ممكن ايه يعني ايه النقط الكويسة كانت في الرد بتاعي والنقط السيئة وهكذا. عندك alien traits دي سكور كده يخصنا احنا يعني للتريتس بتاعت الالينز، بيديك ليها سكور. وهنا فاينل ريكومنديشن الحاجات اللي انت محتاج ان انت تظبطها وتشتغل عليها. وعندك هنا داونلود بي دي اف علشان لو عايز تداونلود الانسايتس دي والبريبريشنز والريكومنديشنز اللي هو عملها لك، بتكليك كده اتحملت عندك هنا ايه بي دي اف، تقدر ان انت تشوفها او ترجع لها مرة تانية. الفيتشر دي موجودة حاليا لايف، احنا طبعا البلاتفورم حاليا currently under construction لسه. بس بدل ما take too much time يعني انتوا تقدروا تدخلوا النهارده تشوفوا وظائف، ممكن ما تكونش الوظائف اكتف قوي حاليا، لكن هتقدر تلاقي وظائف. وحتى لو عايز تتدرب عليها عندك الكارير تولز طبعا، ان انت تبيلد سي في او فيرتشوال سي في، او ان انت تبراكتس الانترفيو، فكل ده بيبقى موجود. طبعا اي نسخه من السي في بتعملها، اي iteration او اي انترفيو سيميوليشن او براكتس بتعمله، بيكون سيفد عندك هنا زي دي ما سيفد اهي، تقدر تدلتها او تسيبها. ولو انت بدأت انترفيو ما كملتوش فده مثلا فينيش لان انا خلصت، وهتلاقي ستاتس هنا ان هي لسه ما خلصتش لو عايز ترجع له مرة تانية.